السلام بنات، جيسبر كاع تكونوا غايه. جيتكم اليوم افيك اون نوفا فيديو. هاد الفيديو راح تكون لي زافير يونيفرسيتير اللي يسحقوهم البنات اللي يقراو في اليونيفرسيتي ولا الاولاد الثاني. بون انا كملت مع الجامعه صافي كيلكو زاني، مي جيتكم اليوم قلت نعطيكم كيلكو زيدي واش راح ينفعكم في الجامعه، واش راح تستحقوا تاني، واش انا كي كنت نقرا في الجامعه شا كنت ندي معايا، واش نصحت اختي تاني تدي معاها باسكو سي سا بروميير اني في الجامعه. دونك قبل ما نبداو بغيت جو فيليسيت البنات اللي ربحوا الباك تاعهم ولا الولاد اللي ربحوا الباك تاعهم، هذا عامهم الاول تاع الجامعه. دونك جو سويت كو دو كوراج والصبر، وحاجه لا بليز امبورطون سي كو تتبعوا لي زيتود تاعكم تروحوا جوسكو جامي فو لاشي، ولا تقول هاد الحاجه مانيش طايق نديرها ولا لا لونغ هادي ما نعرفهاش، ولا عارف روحك طيق على هذيك لا سبيسياليتي فونس روح جوسكو بو، الا تعرف روحك ما تكش عليها دو بريفيرونس من عام في الديبي تاعك دير ترانسفير هكا باش ما تضيعوش بزاف الوقت تاني، وما تقعدوش غير في اليونيفرسيتي. شوف هكا دير دي فورماسيون واحد اخرين باسكو الحمد لله يا ربي درك راه كاين كلشي في بلادنا، كاين لي زيتود، راه كاين لي انستيتو. انسكريفيفو في الجامعه، دير دي فورماسيون، دير لي زيكول بريفي، كاين كلشي. دونك جو سويت كو دو كوراج، وهكا ان شاء الله تواصلوا في لي زيتود تاعكم. الوغ المستلزمات الجامعيه ماشي تقول وصلت غير للجامعه دونك ما راح نسحق والو ولا نو، راح تستحقوا دي تروك اللي لازم تديهم معاكم كل يوم. ماشي واحد البنات انا نشوفهم يجوا للجامعه بان تي ساك ولا تقول جايه دير شوبينغ ولا جايه تحوس، نو لازم تدو معاكم دي تروك باسكو فريمون راح تستحقوا شاك شوز تندار في الجامعه تما ولا في لي ريشيرش تاعكم ولا مانيش عارفه انايا راح تستحقوهم في لا ليسانس. داكور الوغ راح نبداو بالحاجه لا بلوز امبورطونط هما لي ستيلو. دونك راح تستحقوا بيان سور دي ستيلو. دونك نتوما هنايا نتوما لو غو تاعكم، نتوما واش تبغوا. كيما انا كي كنت في اليونيفرسيتي كنت نكتب بلي ستيلو نوار، وخطرات ندير لي ستيلو روج هكا بور لي تيتر ولا وستيلو بلو، باسكو ما نكذبش عليكم فو نافي با لو طون باش تقارعوا لونسينيون يملي عليكم ولا نو، لونسينيون يهضر نتوما فو دوفي بروندر نوت. دونك لازم تكونوا خفاف، ما عندكش لو طون باش تزوق بستيلو فير ولا ستيلو روز ولا سوا ستيلو بلو نوار ولا ستيلو بلو روج، ولا نتوما ولي غوت تاعكم. دونك لو بلوز امبورطون سي لي ستيلو دو بريفيرونس تدي بالدوبل، دونك راك كبير ما تقعدش تقرا تسلف على الكاميرات تاعك ولا، دونك سلك روحك بروحك. لا دوزيام شوز اللي تسحقوها هما لي سورلينيور ولا هادو لي ماركور، هادو فريمون تسحقوهم بزاف باسكو دي فوا يعطوكم لي بوليكوبيي هادوك، دي فوا البروفيسور تاعكم يقعد يشرح لكم واش كاين في البوليكوبيي. دونك نتوما كيما نقولوا حنا يبازي على لي زيدي امبورطونط، دونك نتوما فو دوفي سورليني هذيك ليدي ولا باش هكا تعقلوا عليها نهار الريفيزيون تاعكم ولا نهار ليكزامان، باسكو كروي موا بلي كي بازي لكم لونسينيون بازي لكم على هذيك ليدي هي اللي راح يبوزي عليها لا كيسيون في ليكزامان، ولا اللي راح سورتو يكون لو طرافاي عليها نهار ليكزامان. دونك فوالا انا كملنا مع هاد لو كود. لا دوزيام شوز اللي تسحقوها في بور لي كور تاعكم ولا لي تي دي هما هادو سو جونغ دو ريجستر. انا ما سور نصحتها بلي ريجستر كيما هكا تاع 5 كون تقدر دير فيهم لي موديول تاعها. هادو لي ريجستر ملاح بزاف، راكم تشوفوا خرجوا هادو تيب دو ريجستر يونيفرسيتير. هادو تيب دو ريجستر تقدري باغ اكزومبل في لا بروميير بارتي هنايا ديري ان موديول لي تري امبورطون، تختاروا 5 موديول ولا لي تري امبورطون عندكم لي لا سبيسياليتي مبازي عليهم، تختاروا باغ اكزومبل موديول هذا وديروا له لو كوتي تاعه، وهنا تكتبوا لو نون تاع لو موديول. وعندكم كاين دي موديول اللي فيهم كور تي دي، دونك نتوما هاد لا بارتي تقسمها اون دو وديرها كور و تي دي، باسكو جينيرالمون لو كور كي يدير لو كور من بعد ابري راح يبازي عليه في التي دي، ما راحش يدير تي دي ان اوتر كور ولا. دونك جينيرالمون تكون لا سويت تاع لو كور هذاك ماجسترال. كيما قلت لكم هنايا تقسموا دو بريفيرونس لي موديول اللي تقراوهم، زعما كيما نقولوا حنا المهمين عندكم في السبيسياليتي تاعكم هما اللي ديروهم في هذا لو ريجستر الكبير، وتشرو ان اوتر ريجستر كيما هاد سو جونغ دو ريجستر كيما هكا، هذا يكون صغير ديروا فيه لي موديول اللي ما فيهمش تي دي باغ اكزومبل،
ولا اللي ما فيهمش الكو تقسموا على حسب سبيسياليتي تاعكم. بون انا هذا سي مون كاي دو فورماسيون اني جو لو غارد. دونك نتوما تقدروا تدوا ليدي كيما هكا باش سا فو دون باغ اكزومبل تقسموا لو ريجستر تاعكم على حساب لي موديول وتلصقوا سو جور دو دي انتركالير كيما هكا وتكتبوا لو نون تاع لو موديول. فوالا تحقوا اوسي لي بلوك نوت كيما هكا سو جور دو بلوك نوت كيما هادو لي بلوك نوت كيما هكا صغار ملاح بزاف. دي فوا باغ اكزومبل لونسينيون يعطيكم اون دات تاع اكزامان ولا يعطيكم اون دات تاع ولا يعطيكم دي ريشيرش افير في الدار ولا دونك بو ما توسخش لو ريجستر تاعك تسحقي هذا سو جور دو بلوك نوت باش بو بروندر نوت كوا. دونك ماشي غاليين هادو يديروا 7000 و براتيك بزاف. ولا كاين سو جور دو بلوك نوت تاني راهم ديسپونيبل تاني. C'est un bloc-notes en même temps agenda, les dates importantes, les recherches, ou là يكون عندكم par exemple séminaire ولا مع un docteur ولا مع un professeur. Donc des fois مليح كي تكتب les dates كيما هكا. Une autre chose تسحقوها aussi ce genre de chemise. Donc ce genre de chemise مليح بزاف تلموا فيه لي بوليكوبيي تاعكم ولا par exemple تلموا فيه le dossier universitaire تاعكم. دونك مليح واحد كيكون بيان اورغانيزي هكا راكم داخلين في راكم داخلين في لو دومين بروفيسيونيل مليح الواحد ينظم روحو شويه. اون اوتر شوز ننصحكم بها تاني هي لا ليكتور. دونك ماذا بكم راكم تروحوا لونيفرسيتي الواحد ما يروحش يجمع ولا يضحك ولا غير يلعب. سيرت يكون عندك شويه وقت تقعد مع لي كامارات تاعك ولا مع لي زامي تاعك، مي ثاني الواحد شويه يكونساكر شويه الوقت لا ليكتور. دونك انا باغ اكزومبل كنت ندي معايا ان بوكان كيما هاك باسكو انا سبيسياليتي كنت نقرا فرونسي. دونك كنت ندي سو جور دو بوكان معايا نرفدهم معايا ونكمل لا ليكتور تاعهم في لونيفرسيتي. خاطر دي فوا لي بروفيسور كانوا يعطونا خدمه بزاف على لي رومون. دونك فوالا. اون اوتر شوز تاني ما سور بيسكو راح تبدا سنه عامها الاول في الجامعه. دونك لا شوز اللي شراتها سي سو جور دو ساك. دونك فوالا كيما قلت لكم ما بتيت سور راح تبدا عامها الاول في الجامعه ان شاء الله وهي شرات سو جور دو ساك. هذا لو ساك خلصتها غير 100000 كوم تشوفوا يرفد تري بيان. دونك راح يرفد لها كاع لي زافير اللي تستحقهم في لا جورني. دونك فوالا البنات جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم. ما تنساوش تخلوا لي فو كومونتير هكا سي فوز افي دوطخ ايدي ولا ما تنساوش تاني تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس هكا بيوصلكم كل جديد. تهلاو في روحكم على بروشين فيديو ان شاء الله. سلامه.